لك شو بك شو بك شو بك؟ عم جرب صوتي. وانا رح جرب قشاطي. قوم عبدو فرجيك شلون هيدي سويها مثل الريشة، المحرم بخليها تطير مثل الريشة. قوم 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 طلع لي عليه، طلع لي. قلت لي جبت لك شوكولاتة. بابا شوكولا لي؟ لمن يلا لشوف. يلا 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 يلا. ايه شو حلو هالشعور تشوف ابنك عم يلم شوكولاتة مثل الكلب. ايه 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 كسرتون بابا. خذ ابني اشتري 4 كيلوات تفاح. بابا اشتريت بس كيلو. ليش اشتريت بس كيلو؟ لانه ضاعوا مني المصاري. كيف ضاعوا منك يعني؟ لحالك تعال عندي. انت طالق طالق طالق. لك ليش طلقت لمرتك؟ بابا لانه ما عم تحترمني وعم تغلط عليك. يرضى عليك يا ابني، الله يرضى عليك. بابا معك شي 100 ليرة؟ بابا ليش عم تبكي؟ روح رجعها لمرتك لانه هي اللي عم تصرف علينا. الو عم تسمعيني؟ بابا حزرك حزورة؟ حزورة؟ هات لشوف. بابا في نملة طالعة بطلوع ونملة نازلة بنزول، بس النملة طالعة بطلوع ما شافت النملة نازلة بنزول، ليش؟ عجزت. لأنه النملة كانت نازلة كانت سريعة. ابني بس في عندي حزورة أحلى، شو رأيك؟ موافق؟ تعال لعندي. يا حزرك قديش كانت سرعة الكف؟ لا تقلي بعرف إنك عجزت.